السلام عليكم شيخ زامي، تحيه كبيره من السويد. الوغ شحال تاع الناس سولونا اش كنديروا في السويد، علاش جينا للسويد. الوغ حنا دابا في السويد قدام واحد المسرح كبير ديال هذه المدينه سميتها غوتنبرغ، واحد المدينه اللي زوينه بزاف، الجو ديالها داير بحال تاع اكادير في الصيف. الوغ حنا هنايا اليوم باش نحضروا لواحد ليكسبيريونس زوينه داروها من اورت اورغانيزاسيون اللي كتعني مون كارتيي الحومه ديالي. وهاد ليكسبيريونس هادي اللي دارها هو سعيد ويليام ليغوي، هو سان ماروكان سويدوا و سان اكتور انترناسيونال. الوغ جينا هنايا باش نحضروا، باش نشوفوا الناس كيفاش خدموا هاد ليكسبيريونس، كيفاش داروها وكيفاش نجحوا فيها، وبغينا نديروا لا ميم شوز في المغرب، وغتكتشفوا معايا هاد الفكره هادي اللي هي زوينه بزاف. الوغ هنايا كما كتشوفوا الناس كيتسناو باش يدخلوا للتياتر، لو غران تياتر ديال غوتنبرغ، هاد المدينه اللي زوينه بزاف. يعني بقات واحد الساعه باش يبدا لو شو. نشرح لكم دابا شنو هو لو شو واشنو كنديروا حنايا كاسوسياسيون يلاه في السويد. الوغ حنا غندخلوا دابا هذا الريد كاربت فين غيدوزوا كاع لي جون اللي مشاركين في هذا البروجي. اشنو هو هذا البروجي هذا؟ هذا البروجي هو هاد من اورت اورغانيزاسيون. الوغ جو بروفيت دو فو بريزونتي سوريا. سوريا سالو qui vient du Paris, fashion designer, un grand comédien suédois. Hello. Say hello to all our friends from Morocco. Hello, all friends from Morocco, from Sweden and from everywhere. Thank you. الوغ هاد الناس هادو كاع حاضرين باش انهم يحضروا لهذا ليفينمون هذا. الوغ هنا كما كتشوفوا سي ان اسباس فين كيجيو الناس يقدروا يشريو الشيبس، يقدروا يشريو المناضه. جو بروفيت دو فو بريزونتي ان ماستر شيف في السويد. ماستر شيف، hello. Say hello for Moroccan people. How are you? Everything is good? الوغ هذا ماستر شيف ديال السويد، معروف بزاف في السويد، وجاي من هلا انا هي سي ال كي اورغانيز. Say hello for Moroccan people. From Agadir. Association يلا. الوغ هادي انا اللي مسؤوله بالتنظيم ومسؤوله بلي بينيفول. الوغ دابا حنا دخلنا للمسرح. الوغ غنحاول نشرح لكم شويه المسرح، وسمحوا لي على هذا الفيديو اللي درتو بالزربه باش نشرح لكم سورتو اشنو كنديروا هنا او سي كوا، اشنو داير شنو. هذا سان مغني الراب معروف في السويد، اي دالي ان غران تكنيسيان ايسي. دالي say hello for Moroccan people. Hello Morocco. What's up, Morocco? Ils sont tous là باش انهم يشاركوا في هذا المين اورت، هذا البريمير اللي كاين اليوم، وهي علاش حضرنا حنا من المغرب. الوغ انا جو بروفيتري جو فو بريزونت سعيد عزيز، ان غران شانتور سويدوا qui a été festival Fitas. Say hello for Moroccan people. Hello for everyone in Morocco that's watching. هذا عزيز ورابور معروف هنايا في السويد. الوغ جو بروفيتري وانا كنشرح لكم نزوروا التياتر. الوغ كما شفتوا سي ان تياتر، سي لو بلو غران تياتر ديال غوتنبرغ. الوغ دابا غنزوروا شويه لي البافيون ديال فين كيجلسوا الجمهور. الوغ كما قلت لكم هذا البروجي هذا كيجمع كاع لي جون ديال لي كارتي ديال غوتنبرغ وديال السويد باش انهم يديروا ان بروجي ارتستيك اي كولتورال. كما كتشوفوا هنا البافي فين كيجلسوا البوبليك، شوفوا الجماليه ديال المسرح. فوالا هذا المسرح مينيسيبال ديالهم، ان تري تري بو تياتر. كما كتشوفوا الاركيتكتور ديالو كيفاش دايره. الوغ كما قلت لكم هادو كيخدموا السينما والمسرح مع لي جون، وكل كارتي كيكونوا منه جوج ولا ثلاثه كيبريزونتيوه باش انهم يديروا ان بروجي كولتورال او ارتستيك. علاش هذا البروجي؟ فوالا هادو لي جون ديال من اوت هما كيجريو باش يفتحوا حوايجهم لان ما بقاتش الوقت. الوغ غنديكم جو بروفيتري نديكم لي لوج باش تشوفوا شويه لامبيونس لي لوج كي دايره، وتشوفوا لاسوسياسيون يلاه كي سو بريبار باش تمثل المغرب في هذا ليفينمون. لا بروميير يعني الخدمه ديال عامين، لو ترافاي ديال 12 ans. اليوم سو سوار هاد الناس هادو غادي يحقوه وغادي يخرجوه الوجود، وغادي تجي يعني نائبه وزيره الثقافه في السويد مكلفه بالسينما. وصال الهام. الوغ وصال اللي جات من المغرب كيبدلوا مازال كيبدلوا. الوغ تنرجع عندكم. ساليتو. الوغ الهام كتبدل حتى هي لابسه مغربي. الهام السلام عليكم، سلمي على الناس. Wissal. Alors, l'association Allah est présentée par Ilham, la secrétaire générale, coordinatrice générale. Hadi. Olara, la sœur de Saïd. Ah, c'est une Marocaine d'origine. Tu t'adresses à Arabia? Chouïa. معلمك سعيد. كفرها عندي. Say hello for our friend from Morocco. Hello. Alors, غندوز لي لوج الاخرين في كاينين لي جان. عجبوني لي لوج زوينين، يعني دارهم بطريقه زوينه. الوغ هنايا دينيس. دينيس كتبريباري نخليوها. الوغ هنا لي لوج ديالنا
فوالا. الوغ درت لكم واحد لا فيديو يعني اماتور غير باش نشرح لكم شويه كيفاش دايره الاجواء وعلاش جينا للسويد واشنو كنديروا في السويد. و جو بروفيتري ابري دو فو بريزونتي كاع الناس اللي قايمين على هذا البروجي، وان شاء الله قريب تشوفوا في مدينه اكادير بدعم من هاد الناس، من هاد لي سويدوا غيدعمونا اننا نديروا هذا البروجي. وان شاء الله مدينه اكادير حتى هما غادي يحاولوا يعاونونا باش نجمعوا الشمر كما كيقولوا ونديروا ان غران بروجي كي راسون ماشي غير اسوسياسيون يلاه، ولكن هاد المره ان بروجي اللي كيجمع مدينه اكادير. تخيلوا معايا مدينه اكادير كلها غتكون ريبريزونتي بار دي فانتين ولا دي ترونتين دونفون دي جون و دارتيست كوني، باسكو هنايا كنشوفوا سعيد ويليامز ان اكتور انترناسيونال، كنشوفوا سعيد سان غران رابور في السويد، كنشوفوا ماستر شيف ديال ماستر شيف تاع السويد، شفنا سوريا موديل جايه من فرنسا ومعروفه فاشن ديزاينر، يعني كاين حتى دي زارتيست ستار كيشاركوا. اش غنوريكم هنايا هي لا ريجي كما كتشوفوا. فوالا هاد الناس لا ريجي بغيت نوريهم لكم علاش، لان فريمون عجبوني بزاف. في اخر لحظه قلت لهم كم كوا واحد لا فيديو خصها تبروجتا وخص الانترنت، خص كيفاش لا فيديو كيفاش كيفاش تغوفورمولاتي واحد يعني واحد كيتجاوبوا معاك بواحد الطريقه اللي كبيره بزاف وما كايناش شي حاجه سميتها ما يمكنش. الوغ كنقول لهم اف ات بيسيبل، كتقول لها واخا ماشي بوسيبل غنردوها بوسيبل. الوغ لو تكنيسيان هنايا il est là que pour aider, il est là que pour pousser le projet. واخا ما كيعرفكش خصو يحل لك كاع المشاكل ديالك، واي حاجه قلتيها ليه كيقول لك داكور ما كاينش امبوسيبل غنحاولوا نقادوها. الوغ هذا باش عجبني فيهم وفوالا، يعني كنتمنى وان شاء الله يكونوا عندنا دي تكنيسيان بحالهم وفوالا. ديالي غنقولها لكم هو لي زاجون دو سيكوريتي. هنا لي زاجون دو سيكوريتي سي دي فام، si vous allez regarder c'est des femmes, ils sont super gentils كيدخلوا الناس كيخرجوهم كيهضروا بواحد الطريقه زوينه، عندهم لي زوريات ديالهم اي سون بيان ايكيبي و فوالا. يعني التعامل تاعهم عجبني بزاف، سورتو انهم كي سوكيب دان تياتر. الوغ هما عندهم علاقه ديريكت مع لي زارتيست. say hello for Moroccan people. الوغ سيكوريتي زويونين بزاف بزاف، تسناو انهم يدخلوا ما بقاش بزاف. الوغ الا شفتوا معايا تبارك الله شحال ديال الناس كيتسناو يدخلوا. الوغ فوالا الناس هادو كاملين غيشوفوا لو بروجي ديال من اوت. الله الوطن الملك صديق المغرب. هاي تو موروكو. هذا محب للمغرب ومحب لاكادير، سورتو كان معنا في فيستيفال فيتاس. اكبر تشجيع ليهم انتم غتشوفوا كيفاش كيستقبلوهم. الو استقبال ديال لي ستار بور لي زونفون بور لي جون اللي غيشاركوا في هذه المسرحيه وهذا الفيلم اللي عامين هما كيوجدوا فيه، واللي ان شاء الله بغينا نديروا بحالو. الى لاحظتوا بان سعيد لاكتور انترناسيونال en av mina bästa vänner på hela den här planeten, Sebastian Theodorsson!
you so much. I'm so happy to be here and see you all. Since the masterclass we organized in Morocco with Saeed, we have an opportunity to come here to see you. We are so happy. We talking about a lot of things in the masterclass, and I told him, Saeed, فوالا اصدقائي كما شفتوا معايا اليوم شرحت لكم شويه شنو درنا علاش جينا للسويد اشنو كان اليوم كنا في غوتنبرغ يعني ثاني اكبر مدينه في السويد شفنا البروميير ديال مين اوت هاد الناس عامين هما خدامين وهذا هو الفخوي ديالهم يعني ان فيلم تقريبا فيه ساعه ونص كيحكي على قصه ديال شباب كانوا عندهم مشاكل شباب كانوا ما كيحملوش بعضياتهم لي كارتي كانوا بعاد هذا مسلم هذا يهودي هذا مسيحي كاملهم داروا بروجي واحد صدقت المدينه كلها عندها مشروع واحد وهذا شفتوا معايا لو تياتر كيفاش كان شفتوا معايا لي مويان تكنيك شفتوا يعني الحاجه الوحيده اللي خديت من هذا الاكسبيريونس هو الناس كيبغيو شنو كيديروا وفاش كتبغي شنو كدير كتولي كتبدع فيه وكتولي كتبغيه وكيعطي الاكل ديالو وكيحسوا به الناس الوغ فوالا ان شاء الله في فيديو اخر كنقول لكم ميرسي الله يعاون